سلام. يعطيك لا هنت لا هنت. طبعا احنا الوقت بدا يداهمنا، لكن نبي نستثمر الدقائق الاخيرة ونسمع من بني صالح على قصيدة. ايوه انتم بس قاعدين وتتفرجون مستانسين بهالاصوات. أيوة يعني بننساكم مثلا؟ لا لا ما راح ننسى. اسلم. والله ما فيهم حيله. اسلم. قال اصدور اطرافها متراميه والليل هادي، لا يروح الليل قبل استنطقه واخذ جديدة. كل ما سقت القدم بين المبادئ والمبادئ اعترضني طاري الشوق وخذيت الشعر بيده. ارتجل الشرد من الصيد عن صهوة جوادي، واعتقل لي من سهولة صيدته كلنا يصيده. لا خذتني غايتي وابطيت يا غاية مرادي، والمسافة كايده والحب اقل لها شريده. احتريني والبسي لي كل لون الا الرمادي، الرمادي كل ما اشوفه عرفت انها مكيده. ودي يضحك من بعد طول المعاتب والتمادي، ضحكة اللي يضحك من أدنات حاجة من حفيده. زمليني من هواجيس الغياب اللا إرادي، ينذبحني طاري الفرقة وشنتي مستفيدة. وعبريبي لا غدي عادي وأنا ماني بعادي، الحريص تورده للموت غلطتها الوحيدة. يا عنيدة ما معي صبر مثل صبر المهادي، لا تعذرتي مثل عذر المعقد بالعقيدة. في رجا الله ما يخليني الجدي واجتهادي، ما رجيت إلا وعده ولا خشيت إلا وعيده. لا استوت في عيونك الثنتين قربي وابتعادي، وظروف أقسام الماضي على اللي يستعيده. المصافح بالقلوب أصدق من مصافح ليادي، اسمحي لي كل يوم أصافحك وأنتي بعيدة. لا تحاتين الظما والجوع في رحلة إجهادي، الحظوظ مقسمة والذيب ما ياكل وليده. شاعرك لهام وأصحاب الشعر في كل وادي، مستعد يوقف الدنيا على مطلع قصيدة. يا سلام يا سلام. طول عماركم يرحم والديك. صح الله لسانك يا كحيلان. الله يصح بدنك. اسلم يا صالح. هذه قصيدة لها قصة. اسلم. هذا دخلت لي بفندق الربع ومسوي.